سبحان الله سبحان الله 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 نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين سبحان الله سبحان الله وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم سبحان الله سبحان الله الله وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله وقيل الحمد لله رب بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون الله لا أعبد ما تعبدون سبحان الله سبحان الله ولا أنتم عابدون ما ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين صدق الله